السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. اليوم سنتعلم مفردات جديدة في اللغة العربية عن تضاريس الأرض، وفي هذا المقطع سنتعلم المفردات والجمل السهلة حول تضاريس الأرض، وفي النهاية سنأخذ بعض الأسئلة وأجوبة عنها. هيا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. پہاڑ، الجبل، پہاڑی، التلہ، پہاڑی سلسلہ، السلسلة الجبلیہ، برفانی پہاڑ، الجبل الجلیدی، ریگستان، الصحراء، ریت، الرمل، ٹیلا، الکثیب، جنگل، الغابہ، وادی، الوادی، گھاٹی، الاخدود، غار، الکہف، دلدل، المستنقع، جھیل، البحیرہ، دریا، النہر، نالہ، الجدول، آبشار، الشلال، سمندر، البحر، برف، الجلید، ساحل، الساحل، آتش فشاں، البرکان، زلزلہ، الزلزال، زمین، الارض، مٹی، التربہ، پتھر، الحجر، چٹان، الصخرة. هذه كانت بعض المفردات عن تضاريس الأرض. اليوم سنتعلم بعض الجمل السهلة البسيطة عن تضاريس الأرض. یہ ایک بڑا پہاڑ ہے. هذا جبل کبیر. یہ وادی بہت خوبصورت ہے. هذا واد جمیل. غار کے اندر اندھیرا ہے. داخل الکہف ظلام. یہ جزیرہ سمندر میں ہے. هذه جزیرۃ فی البحر. صحرا میں ریت ہوتی ہے. فی الصحراء رمل. هذه بعض المفردات والجمل عن تضاريس الأرض. أرجو أنكم فهمتم جيدا. إذا كان لديكم أي سؤال حول هذه المفردات والجمل اكتبوا في التعليق، وإذا كان لديكم أي جملة يمكنكم أن تكتبوها في التعليق. والآن نأخذ الاختبار التجريبي. یہ کیا ہے؟ یہ آبشار ہے. کیا یہ پہاڑ ہے یا ریت کا ٹیلا؟ یہ پہاڑ ہے. طيب، ننتهي هنا من الدرس. اليوم تعلمنا مفردات عن تضاريس الأرض، وتعلمنا جمل وأسئلة بسيطة. إن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر، ولا تنسوا تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.